ايوا اختي، اليوم فقت بكري، ماشي بكري بكري، مع 8:30 هكا. فطرت الوليدات. نمشي اختي دابا الكاريطاس، نمشي نشوف اختي بغاو يعطوني الحليب. البارح يانيس ولدي مسكين ما مولفه كنعطيه الحليب وسالا سالا ليا يا اختي، وبقيت عطيتو غير ديال البزوله. ايوا ما نقولكش اختي شحال نهار كامل هو كيبكي كيبكي كيبكي، وكيف ما كتعرفوا الحد pharmacien كيكون ساد. البارح اختي تاكدت بان حليبي ما بغاهش، كيتقياه الحليب اللي كنعطيها البنات، ما كيتقياهش ديال هذاك اللي شاركت معاكم. غنمشي نشوف، حيت كانوا déjà عطاوني شحال هذه واحد ثلاثة القرعات، ولكن ماشي في هذه اللي في هذه المدينه، مدينة واحدة اخرى مشيت ليها انا والتونسيه. غنشوف اختي لا عندهم ما عندهمش، خصني نمشي لل pharmacien. المهم اجي معايا امير. يا اختي عجباتو هادي تدومونديهم، ماشي دابا، يلا زيد ندخلو دابا. صراحة عندهم حويجات زويونين بحال هاد السبرديله وهاد الشيء. ايوا اختي، خرجت ما عندهمش الحليب. شوفي السي هيثم دار الماسك الاخر، عمر يا اختي sac كراسة تحت. من بعد اخويتي جيت لل pharmacien، خصني ضروري اختي ناخذ له الحليب. الدريه صاحبتي خاصو ضروري الحليب، ما بغاش كاع يشد ليا البزوله. دخلت اختي لل pharmacien، جيت للجهة اللي فيها داكشي ديال الدراري الصغار، ما بانش ليا كاع الحليب. بان لي اختي هاد ال pharmacien صغير، هنا كاينين داك اللي تيغلي وهذوك اللي كيعبروا tension، الله ينجينا وينجيكم. من بعد وانا نشوف الحليب حاطين واحد الجنب ديالهم. المهم خديت الحليب وشنو سميتو، جاتني شي 20 اورو ما بين الحليب والماء. وفي الطريق اختي جاية على هاد الخضار، دزت عنده، مشيت اختي لهادوك الخضرة اللي فيها oferta، حيت اختي الصراحة هاد المرة راه غالية الخضره، مولفه كتكون عنده رخيصه. جيت اختي بعدا خديت هاد الفليفله، لقيت فيها واخا صراحة مضروبة شويه، ولكن خديت غير جوج وحيدات، خديت وحده فلفله حمراء ووحده فلفله صفراء. بديت كنعزل، المهم كلها مدغدغه هاد الفلفله. خديت غير جوج، قلت اختي غنمشي ندير لهم اليوم زعلوك، هذيك بعدا فيها غير ضريبة صغيرة، قلت غنشويهم. ومشيت اختي قلت غندير خضيره، ندير لولدي الصوبه وندير حتى هذا كسيكسو توحشناه. خديت جوج قريعات خضرين وخديت اختي واحد ثلاثة الخويزوات. صراحة عنده الخضرة باقا جديدة كيف ما كتشوفوا. والدنجال خايتي كحل الزنفاره داير 4 اورو، هزيت اختي غا وحده كبيره. ومشيت خديت داك القرعة الحمراء ومدايرين فيها هاد القزبر. جيت من ال pharmacien، كيف ما قلت لكم كاريتاس قالت لي ما عنديش الحليب. المهم ضروري خصني ناخذ الحليب، حيت حليبي صافي مابقاش كيجي معاه ولا كيتقيا. وليت كنعطيه لاختي غير من الليل، ما غنفطموش، باقا غنعطيه، ولكن بالنهار عرفتي كيبقى يبكي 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 وما كيبغيش يشد لي البزوله. قالت لي غن ordonner لك داك القراعي اللي كنت déjà وريتكم، ما لقاتهمش، ما كاينينش في ال stock ولا ما عرفت شنو. المهم قالت لي ما كاينينش، وفهمتها قلت لها عافاك هذا بزاف باش بغات تعطيه لي. قالت لي non ما نعطيه لكش، وخاص هذاك الحليب اللي كياكلو. شرحت ليها، قلت لها راه كنعطيه خضيره، كنعطيه les fruits، هذاك ال dessert. ومهم حدا خديتو، هانتوما كيف ما كتشوفوا الثمن ديالو 15 اورو 30، راه كتبان بالمقلوب 15 اورو 30. قالت لي هنايا كاينين، ما عرفت كي دارت ليهم، قالت لي يعني جوج معالق في 60 مليلتر، ثلاثة المعالق في 90 مليلتر. قالت لي خاصك تاخدي، قالت لي ضروري هاد الماء خاصك تاخديه ديال الحليب. ما عرفتش البنات شوفوا كي داير، غادي نسخنو ونعمرو لهم في الرضاعه. قالت لي وغتشديها غتمخضيها مزيان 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 مزيان. الساروت راه عند خوك، عطيتو جوج سوارت. قلت لك قالت لي غادي تمخديه مزيان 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 مزيان، تبقاي قالت لي حتى تحسي به ما بقاش liquide. قالت لي وخليه يبرد وعاد عطية له. المهم البنات ما عرفتش واش هاد المهم كاتبين فيه bio، انا ما شفتو bio الصراحه، زعمت عليه. ما عرفتش البنات اللي مجربين هاد الحليب يقولوها ليا، يا ربي اختي بغية ليا، حيت هذا عيتقام عليا اقتصادي على الاخر. الاخر اختي راه غالي، كيدير جاية 4 اورو الوحدة. هانتوما فيه جوج ديال الباكيات، ها الباكيه الاولى وها الباكيه الثانية. عاوتاني ان شاء الله من بعد ناخذ له داك سيريلاك. دابا هذا غادي نسخنو تيتطبخ، قالت ليا وديريه في الرداعه وخليه يبرد. غادي نوجد له من حدو ناعس، حيت عيفيق مسكين جيعان من الصباح ما رضعته. المعلقة الاولى، غادي ندير دابا المعلقة الثانية، الثالثه، حيت 150 كديري فيها خمسة المعلقات. ها الرابعة وها الخامسه، يعني خمسة المعالق في 150. انا كنشوف شي الارشادات اللي كاينين هنا. قالت لي مخطيها مزيان بحال هكا. تخرج منها الكشكوشه. غادي نغسلها ونغطيها. تيفيق مسكين، لقاها واجدة عيفيق. باش نجيب الحليب قالوا لي ما كاينش، ولادي مشاو معايا. ملي مشاو معايا قولوا شنو غيدير، شوية مونديال هي مع هيثم وامير. جيتي تشوفي شنو جابوا. غادي نشارك معاهم بعدا ال déguisement ديالك. ها ال déguisement اختي، هاد ال déguisement دابا يلبسوا ندير لكم الصورة كيفاش جاه. كيعجبو، قال لك غيخبيه، قال لك من يديه معاه ان شاء الله الدار. جبت من هذا الديناصور، عجبني بزاف الديناصور. هذا اختي الماسك من الصح هو دايرة. ها شد هذا وجاب ان شاء الله. هذه قرعه فيها اختي les dinosaures، انت راكم عارفين الدراري الصغار. عجبني الديناصور انا. بصحتك بصحتك. انا خديت اختي هذه قلت نجمع فيها شقايشراتهم وجبت اليانيس مسيكين هادو. هذا فيه السكيكيته. انا كجبتو. الله يرضي عليك حبيبي. وهذه هذا اختي بيكاتشو. بيكاتشو c'est pas بيكاتشو، c'est ميكي ماوس. جابوا اختي هادو البنات اللي كنت كنشكرهم ليكم. هادو مزيان للدراري، العقل ديالهم. كانت نصحتني بهم l'orthophoniste ديال الدراري ملي كنت في فرنسا اللي كيلصقوهم. هادو اختي كردوهم اذكياء. وهذا شنو هو هذا اختي؟ قال لك الجباد، c'est catapulte هذا. هاد الميكات ضروري تبقاو مخبيين باش تجمعوا فيهم باش داكشي ما يتلفش. هذا اختي الجباد قال لك شنو سميتو؟ Catapulte، catapulte، c'est comme ça. يا هذا اختي جابوا لك الحنش، قال لك الحنش هذا، قال لك غنبقاو نخلعوك بالليل. Oui. هذا شنو سميتو ديك اللعابه اختي، راكي عارفه الدراري وصافي. خديت ليهم هاد ال cache-colle الهيثم. شوف هذه طيارة، قال لك هذا cache-colle نبقى نديرو حتى انا مرة مرة. هكا اختي سخون. عندي با هذه خديتها الامير cache-colle. عندي هكا بزاف ديال اللعاب. عندي هذا. واو، هذا شنو سميتو؟ C'est pas. عندي واحد اخر حناس. الحنش. هذا. وهذا جبت اختي هادو يلا لقيتهم في الكروسه. هادو البنات اللي قالت للدراري. وخديت له عاوتاني هاد الجاكيطه هادي زوينة. وهذه اختي الجاكيت عطية على وجهه. هادي الجاكيطه هادي زوينة. شنو هاد la marque فيها ديال المهم la marque 1000 اورو، 1000 اورو 50. شنو اخر؟ صافي هادشي اللي جبنا، ما جبتيش حاجة اخرى. صافي هادشي اللي جابو. قاعدين نديرو flan اختي، flan. عاد اختي تخسري فلوس في flan، اللهم ديريه في الدار كيجي حسن من ديال الزنقة. ما عرفتش مخاشين يديهم ولا خاشين رجليهم بحال الهنود، الطياب ديال الهنود اختي الله اعلم ما كنكونوش معاهم. نديش على راسي رانا دايرة فوطه اختي، الزيف تلاف ليا دوشت وخصني ضروري نحزم راسي. بانت لي غا فوطه درتها فوق راسي. البنات اللي قالوا لي شاركي معنا ال flan اللي درتيه اخر مرة، هذا هو ال flan اختي كيدير 1 اورو. هو هذا الزين. كتكوني معصبة اللي تلاقيتي معاك في الزريعه. المهم كيجيو فيه جوج باكيات، وهادو ديال العسل نديرو منهم مع شوية عرفتي كيجي داكشي زاز لوز. تبعيني. درت اختي الحليب هو الاول اللي يسخن في هاد الكاميله، ما عنديش اختي كاسرونه. المهم ما عليناش، منين نسخن زدت فيه نص باكية ديال السكر باش يجي حلو. ومن بعد اختي خديت هاد جوج باكيات ديال ال flan، درتهم انا اختي غير بالفرشات، انتي ديريهم بهذيك اللي كتصايبي به الكيكه ديال اليدين. المهم انا متوفرش عندي اختي، وخويتهم فوق الزلايف اللي كنت déjà درت فيهم الكراميل وخليتهم اختي. المهم تقدري تخليهم غير ساعة في الثلاجة راه كيولي flan مزيان. انا خليتهم ليلة كاملة. المهم flan بات ليلة كاملة في الثلاجة. شوفوا كيفاش جا من اللي هي هذاك الكراميل اللي درت له. شوفي اختي كيفاش جا مزيان. شوفي دوقها هاتي واعر يا اختي. ها امير قال لك ذوقيني، جا شوف كيفاش جا بارد على الصباح اختي، كينشط القلب. زوين بزاف، magnifique طق طق ديك الصغير.